أول كلمة طيب. طيب معنى पाक. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوم كلمة شهادة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صوم كلمة تمجيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.